صبرت فما استبرت عن الهجاء، صبرت فما استبرت عن الهجاء، وحاولت القصيدة بالعناء. زعمت بأنني الهجاء حتى رجعت بهجوكم نحو الوراء. هجوت فما هجوتكم ولكن هجوت بهجوكم وجه الهجاء. إذا ذكر القبيح فما عداكم، وإن نظم الهجاء فلا الثناء. ألا من أنتم؟ من أين جئتم؟ وأين نشأتم قبل البداء؟ فلا لعروبة فيكم دماء، ولا الإسلام يجري في الدماء. ألا يا معشر الحكام إني بحثت فلم أجد بعد الشقاء لكم أصلا ولا نسبا، وأنا سألقى الناتجين عن البغاء. ولكني رأيت بكم صفات دللن على البغي من الإماء. تشابهت الصفات بكم لأم عرفناها تعيش على السناء. رأيت العهر فيكم تحت ذل وغطرا وانحناء الانتطاء، وسيغا نحو أعجاز البغايا، وميلا وانجذابا لاعتلاء. هي إسرائيل عاهرة المطايا، ومرضعة الشواذ من الرعاء. بلاد العرب يجمعها شتات، ولا تخفى مآسيها لراء. يد الغرب اللعينة مسقتها، وبثت في تدانيها التنائي. وقدس عروبتي ما عاد قدسا، وبغداد اليتيمة في البلاء. وفي سورية الإنسان يطوى كطي الأمس لا طي الرداء. وغزة في الحصار ولست أدري أغزة للعروبة في انتمائي. وأنتم أيها الأوغاد سكرى ثملتم بين أحضان النساء. كروشكم أمامكم حبالا، وأخرى قد تدلت في الوراء. بطونكم امتلأن الدهر سحتا، فروجكم اهترين من الوطاء. ولا زالت دماء المسلمين كأنهار تسيل بلا انتهاء. فما رفت لكم عين ولكن لبيرز اشتهدتم في البكاء. ضحايانا كأعداد التراب قضوا بيديه غرقا بالدماء. وكلكم جميعا قام ينعى إلينا فيه عنوان الصفاء. وقمتم كالقطيع إليه يسعى، يقودكم كليب بالعواء. أشيعتم أبا لكم المسجى، ترى أما تبقى من حيائي. فلا عجب طباع الناس تبقى تشير إلى الأصول من البناء. وقد دلت طبائعكم عليكم، فما كنتم بني إلا البغاء.